دونك السلام عليكم. اليوم ان شاء الله راني نخدم معكم الشابيتر ديال لي زومبالاج avec des applications juste une partie je fais juste le résumé du chapitre pour bien cerner le sujet. D'accord. Donc je vais travailler sur la feuille, je نخدموا شويه sur الورقه بابا مع الطابلو باش نيفيتيو البروبليم ديال ليماج ولا ديال ليكريتور ما كتكونش باينه. داكوغ. دونك بسم الله نتوكلوا على الله. خصنا نعرفوا لومبالاج. دونك اي مارشانديز دوات اي مارشانديز ليفري خصها يكون فيها ان امبالاج ياك، ولكن عندنا دو تيب دومبالاج. شنو هما لي دو تيب؟ دونك عندنا دي زومبالاج بيردو، دائما نعقلوا عليها. ملي كنكونوا كنهضروا على لومبالاج بيردو كنهضروا على الكارطون، كنهضروا على لي ساشي باغ اكزومبل اللي كنلقاو فيهم دي بونبون، دي كارطون ديال الحليب. يعني هادو سو سون دي كارطون بيردو ياك. وعندنا باردون عندنا دي زومبالاج بيردو، وعندنا دي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل ودي زومبالاج نون ايدونتيفيابل. داكوغ. غنبداو بلي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. ملي كنهضروا على ايدونتيفيابل سطروا عليها مزيان. شنو هي ايدونتيفيابل؟ يعني عندهم واحد السميه، عندهم واحد الرقم. بحال ياش باغ اكزومبل باش تعقلوا عليهم لي كونتونير. دابا لي كونتونير اللي كيجيو في الباطو راه سو سون دي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. دونك ملي كنهضروا على لومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل عقلوا عليها كتكون في لا كلاس 2. سيت اون ايموبيليزاسيون. دونك لونتربريز ملي كتشري لومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل كيكون انغوجيستري، يعني doit être immobilisé ou la amortir. ملي كنهضروا على لومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل كنكونوا كنهضروا على لي بوتاي فيغ اللي كنلقاو المونادا. يعني لي بوتاي د المونادا هذوك سو سون دي زومبالاج ريكوبيرابل ولكن ما سون با ايدونتيفيابل. لي بوتاي ديال البوطه، يعني البوطاغاز sont pas des emballages récupérables identifiables. يعني on peut pas enregistrer sur la classe 2 pour l'immobiliser. D'accord. Donc غنقولوا على جوج حوايج. باردون. دونك الا عندكم شي سؤال طرحوه عليا هنايا او فيغ يا ميزور نجاوب عليه. داكوغ. غنقولوا على جوج حوايج. عندنا لومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل وعندنا امبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل. فرقوا بيناتهم امبالاج بيردو. نعمل واحد البتي شيما وغنكتبوها كاملين. دونك انا جو في لو ماكسيموم باش تكون الصوره واضحه ويكون لو طرافاي بيان، تكون الخدمه مزيانه. ندير واحد البتي شيما الا بغيتو تتبعوا معايا. امبالاج. دونك عندنا دو تيب. Emballage perdu. Ou emballage الصورة واضحة ولا ما واضحاش؟ récupérable دونك ملي كنكونو كنهضروا على لي زومبالاج كنهضروا على هادو، كنهضروا على لي زومبالاج بيردو. داكوغ. دونك كنهضروا على الكارطون، لي كارطون، وكنهضروا على لي ساشي. داكوغ. emballage récupérable non identifiable على لي بوتاي بوتاي فيغ. identifiable هما لي كونتونير و لي كيس. داكوغ. دونك عقلوا عليهم هادو دائما
identifiables qui يكونوا في classe 2. هنا نشوفوا les comptes emballage récupérable non identifiable qui يكونوا في classe 6. هما aussi pour les emballages perdus. Donc شوف عندنا ثلاثة الأنواع عقلوا عليهم. هما emballage perdu, emballage récupérable non identifiable, emballage récupérable identifiable. Identifiable يعني معرف. يعني معروف. D'accord? نبداو بلا première application. كنتمنى تكونوا نقلتوا هذا الشيء. نشوفوا application. Première application. Achat des emballages. Les achats des emballages. D'accord? Donc, la première application, c'est l'achat d'emballage. On va voir l'exemple. On a les emballages carton. On a les palettes. Donc, les palettes, ce sont des emballages récupérables identifiables. D'accord? Le montant brut l'escompte net financier port forfaitaire hors taxe, port forfaitaire hors taxe, TVA 20%. Donc, أول حاجة, l'entreprise, il achète l'emballage en carton 420, les palettes 3000 dirhams. D'accord? Donc le montant brut, la somme ديالهم بجوج 420 plus 3000. Donc il y a 3420. L'escompte 1%, il y a 34,20. Net financier, c'est le montant brut. Il y a la facturation. Donc la facturation, l'emballage suite la facturation. Net financier 3385. Port forfaitaire 200 dirhams. TVA, donc ça plus ça, on va dire 717,16. Le net à payer. TTC, c'est 4200, 300. La première application, c'est l'achat d'emballage. Donc, on a deux types d'emballage. Emballage perdu, sont des cartons. Ou emballage récupérable, identifiable. D'accord? Donc, c'est une facture. Donc, la facture, Mnikadjina, fait les éléments. Donc, un deuxième traitement comptable. Donc, comptabilisation. La date. واش الصوت والصورة واضحين ولا لا؟ الله يخليكم جاوبوني باش نقدر نكمل. بوغ هدى فرونسي شحال نقول لك صعيب شويه اختي، ما يمكنش تتبع مزيان حيت خصك تكون قاريه لا فاكتوراسيون وعارفه جينيرالمون
عارفة généralement l'utilisation des comptes وداكشي يعني سي ديفيسيل مي بغيتي تتبع مرحبا بك. واش كتسمعوني مزيان ولا لا؟ الله يخليكم، واش كتسمعوني ولا ما كتسمعونيش؟ عطيوني جيست ان ميساج باش نكمل ولا ما نشوف نطلع الصوت ولا هي والصورة. ما كتغياجيوش اصاحبي، غير جاوبونا الله يجازيكم بخير. واش كتسمعوني؟ الا كتسمعوني عطيوني غير ميساج باش نكمل ولا من ولا هذيك شوف هذيك امال هذيك 200 درهم غير جوست هذيك لا فاكتور. دابا انا عيط تراسيت لا فاكتور. لوبجيكتيف لوبجيكتيف ديالنا حنا هو التريتمون ديال لي زومبالاج. دابا حنا لوبجيكتيف ديالنا اليوم ماشي نخدموا لا فاكتور. هذه سيت اون فاكتور جاتنا من عند الفورنيسور ياك. هذه لا فاكتور جاتنا من عند الفورنيسور، حنا اللي كيهمنا هو لومبالاج كيفاش خصو يتشطريطا. داكوغ. دونك اول حاجه عندنا هنا دو تيب دومبالاج. قلنا لومبالاج ريكوبيرابل، عندنا امبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل، وعندنا امبالاج perdu. Donc, le compte, on a identifiable doit être immobilisé. هذا يكون immobilisé ou la perdu. Donc, le compte, c'est 2333. Emballage récupérable identifiable. Donc, 2333. أنا ما كرهتش تكون معكم le plan comptable. Emballage récupérable identifiable. D'accord? عندنا l'achat d'emballage perdu. C'est pour le cas des fournisseurs. D'accord? Donc chez le client. Donc classe تا 61 23 واحد 61 4 42 5 transport sur achat. D'accord. عندنا état TVA état TVA récupérable. ديك الساعات كملوا نتوما لي كونت 34 55 2. D'accord. Escompte obtenu. باقيين عاقلين اتيتر باش اتيتر ديال انديكاتيف ليسكونت كيت انغوجيسترا في الجورنال مي لي 3 زير نو. داكوغ. باقيين عاقلين عليها. فورنيسور دونك دائما المونطون اللي غيخلص الفورنيسور اللي غنخلصو حنا الفورنيسور هو هذا الاخراني هو 4302.16. اسكونت اوبتوني شحال عطانا الفورنيسور؟ عطانا 34.20. داكوغ. ولا عندكم شي كيسيون ديال حنا خدامين مرحبا. امبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل شحال خديناه؟ 3000 درهم. داكوغ. امبالاج بيردو 420. Transport sur achat 200 dirhams. État TVA récupérable 717,16. D'accord. شوف هاد لابليكاسيون غنخدموا عليها لي كا كاملين. دونك لي كا كاملين غنخدموهم على هاد لابليكاسيون هادي. داكوغ. دونك ها هو هادي لابليكاسيون الاولانيه كانت على لي زاشا دومبالاج. لابليكاسيون الثانيه على لا كونسينياسيون. دونك نتمنى تكونوا ساليتو المقيل. داكوغ. دونك application de la consignation des emballages. La consignation
des emballages. Emballage. D'accord? Donc la facture. Donc la facture جاتنا marchandise. Donc هذه la facture حنا دابا ما كنتريتيوش la facture, حنا كنتريتيو l'emballage. D'accord? Remise. Net commercial. L'escompte. Net financier. Le net financier. TVA. 20%. Total. TTC. 3 caisses. Consigné. Donc le montant de la facture c'est 50 000 dirhams. Remise 10%, 5 000. Le net commercial 45 000. Donc انا déjà عندي هادشي مخدوم, حنا كنخدموه نتوما باش تفهموا مزيان. داكوغ 45 000. ليسكونط عندنا 10%. هادي لا فاكتور. دابا حنا المهم عندنا كنعاود نقول لكم المهم عندنا هو التريتمون دومبالاج ماشي لا فاكتور. انا جي كونسيديري راكم قاريين لا فاكتور ديجا. التريتمون د لا فاكتور كتعرفوه. دونك انا بور موا دابا سكي اسونسيال هما لي زومبالاج. داكوغ لي زومبالاج هما هادو. لا كونسينياسيون 3. دونك ليسكونط قلنا هو 1%. لو نيت فينانسي عندنا 44500. TVA on a dit 53 460. Total TTC donc هادو mois ياك. à titre d'exemple à titre d'indicateur ديال rappel الغوميس كيتنقصوا هما ولي سكونط لو TVA كتزاد. دونك هادي mois TVA 20 plus TTC شحال المونطون. Pardon, le montant de TVA هو 8910. D'accord? 8910. TTC 460. 3 caisses consignées 150. Donc 50 درهم الوحدة. D'accord? Donc دابا غنشوفوا لا كونسينياسيون. عقلوا على هادشي الله يرضي عليكم. هادشي هذا مهم. لا كونسينياسيون. اللي كنهضروا على الكونسينياسيون هي كنهضروا على لو مون هو بريتي. داكوغ هي يعني ملي كانت لونتربريز كنهضروا على لو مون كونسينياسيون. هي لونتربريز ملي كتليفري واحد لا مارشانديز لو كليون ديالها كتصيفطها له في دي زومبالاج. ديك لي زومبالاج ايدونتيفيابل. دونك ملي كيكون لي زومبالاج ايدونتيفيابل خصها ملي تسلم السلعه ترجع له لي كيس ديالو لومبالاج ديالو. دونك سي بور سولا كتسمى غير سلفتو بحال لي سلف صافي. عقلوا عليها. بريتي بحال اللي كتبريتيه له جوست ا مومون دوني على ما يرجعوه له. داكوغ دونك كونطابيليزاسيون. غنشوفو في لي دو. دونك chez le fournisseur ou le vendeur. Donc la date de facture. On va considérer la date de facture c'est 10 mars, le 28 mars 2020. واخا كاين الحاجه الصحي دابا ما كاين والو. 28 mars 2020. D'accord? Donc اول حاجه c'est le client. Donc on a vendu واحد la marchandise le client. Escompte accordé. Pardon. Escompte
accordé. Vente de marchandises. Donc client 34 21 36 86. باش ما تبقاوش تغلط لكم واحد لاستيوس انا نعطيها لكم. الفورنيسور هو اللي كيتحمل لي سكونط، يعني سي على شارج ديال الفورنيسور، سي با ان برودوي. داكوغ، دايما عقلوا عليها. ولو كليون هو اللي كيكون عنده ان برودوي، هو اللي كيستافد من لي سكونط. دونك فونت دو مارشانديز ايتا TVA facturé 44 55. لو كونت اللي غنستعملو جديد دابا هو 44 25. كليون dette pour emballage et matériel concerné. Consigné. Donc هذا هو لو كونت جديد ديال consignation. Donc l'entreprise le fournisseur ملي كيصيفط السلعه لو كليون ديالو كيصيفطها له في لومبالاج. دونك هاد لو كونت هذا ملي كيصيفطها له كيحسب له في لا فاكتور شحال لي كيس صيفط له. دونك تعطاه 3 د لي كيس. داكوغ. دونك اول حاجه غنبداو بها هي 150 درهم، ها هي اللي عندنا في المعطيات في لا فاكتور. في لا فاكتور عندنا الTVA قلنا هي 8910 8910. فونت دو مارشانديز كناخدو لو نيت كوميرسيال دائما في لا فاكتور. لو ديرنيي نيت كوميرسيال هو اللي كيكون عندنا فونت دو مارشانديز، ولو كليون كيخلص لا توتاليتي د لا فاكتور اللي هي 53 610 53 610. Escompte accordé c'est d'accord. Donc هاد لو كونت انا كتبت لكم جديد ها هو 44 25. كليون ديت اي امبالاج اي ماتيريال كونسيني. داكوغ شي الفورنيسور، حيت ملي كيبيع لا مارشانديز ديالو صيفط له السلعه في لي كيس. دابا غنشوفو شي لو كليون. chez le client. « 28 mars 2020. » Donc, achat, le client, il a acheté achat de marchandises. 6111. État TVA. Récupérable. 34 53 55 2. D'accord. انا خليت البلاصه ديال لو كونت جديد فورنيسور. هاد لي كونت انا كنتمنى تكونوا عارفينهم وعاقلين عليهم، حيت انا بالعاني كنكتبهم حيت جو بونس راكم فاهمينهم. كنكتب غير لي كونت جداد اللي كيتزادوا. داكوغ. دونك فورنيسور اسكونت اوبتوني. الا كاين شي لا عندكم شي كيسيون لا ما فهمتوش شي حاجه وقفوني باش نشرحوها. 44 11 79 86. دونك لو كونت جديد هنايا هو 34 13 34 13. قلبوا عليه في بلان كونطابل. هو فورنيسور créance pour emballage دونك دابا كندوزو لا كونسينياسيون. دابا كندوزو لا كونسينياسيون دي زومبالاج. كندوزو لا كونسينياسيون دي زومبالاج. داكوغ. شي واحد كيسمحوا لي شي واحد الجا ديالي كيدير شي بريكولات دابا اللي عنده شي حاجه خدام عليها. دونك لا كونسينياسيون دابا واش كتسمعوني؟
كتسمعوني ولا ما كتسمعونيش؟ كتسمعوني؟ كتسمعوني؟ واش كتسمعوني ولا ما كتسمعونيش؟ الو، كتسمعوني ولا والو؟ كتسمعوني؟ واش كتسمعوني باش نكمل؟ دونك شفنا لا كونسينياسيون، ها لا فاكتور خدمنا شي الفورنيسور. دونك لو كونت، دونك لو كونت اللي هو جديد في هاد لي زيكريتور هادو هما هاد لو كونت هذا، انا كتبته بواحد الكولور ديفيرونت ياك. دونك 44 25 كليون ديت امبالاج كونسيني. الفورنيسور ملي كيصيفط لا فاكتور لو كليون كيصيفط له معاها باش دي زومبالاج، يعني لي برودوي ديالو سون دي زومبالاج. ها هما درتهم انا في لا فاكتور، هما 3 كيس كونسيني، هو لو مونطون 250 درهم. داكوغ. دونك دابا غنشوفو ليكريتور شي لي كليون. لي كليون ملي كياشتي لا فاكتور، ملي كياشتي لا مارشانديز كيدوز اشا د مارشانديز، ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. انا نخلي هاد لو كونت هذا حتى الاخر كنكتبو بون كولور ديفيرونت باش تعقلوا عليهم. دونك بالنسبه للناس اللي عاد يلتحقوا جديدين، حنا كنخدموا لومبالاج. فورنيسور اسكونت اوبتونو. داكوغ. دونك لو كونت اللي كنستعملو دابا جديد في كونسينياسيون، فورنيسور كريونس pour emballage et matériel. Pour emballage et matériel à rendre. نتوما ديك الساعه تكتبوه مزيان. داكوغ. شمن جورنال اللي ما فيهش ليكيليبر هذا؟ واش لومبالاج شي فورنيسور؟ ما يمكنش. ثلاثة وخمسين ستمية وعشرة زائد 450 هي 54 060. دونك 45000 بلوس 8910 بلوس 150. علاش؟ وجمعو مزيان وعاود مزيان. هانتي 53 610 زائد 450 وجمع هادو، شوف واش غتعطيك. غير غلطة في الكالكول وصافي. عاود الكالكول. Donc, نكملو chez fournisseur, chez le client. Le montant c'est 45 000 de la facture. État TVA récupérable. Emballage 150. D'accord? Donc, fournisseur. C'est l'inverse ديال fournisseur وصافي، ماشي شي حاجة جديدة. جوست لي كونت مبدلين إلا لاحظتو هنايا. دونك غير العكس ديال هاد لي زيكريتور هادو. امل واش داكشي هو هداك؟ صافي عاودتي الحساب. دونك ابليكاسيون غنكملو لا سويت. داكوغ. ابليكاسيون 3 retour les emballages. Emballage consigné.
دابا هو السلعة وفيها لي زومبالاج. دابا الفورنيس لو كليون، يعني لو كليون خصو يرجع لي زومبالاج للفورنيسور، يرجعهم له خاويين. داكوغ. دونك اول حاجة هذه فيها واحد l'emballage repris, رجعهم له le prix de consignation. رجعهم له بنفس الثمن، يعني هو باعهم له ب50 درهم ياك، 50 درهم الوحدة، دابا رجع له وحدة هو ب50 درهم. دونك الروتور، montant de retour يقول لك الروتور 50 درهم. داكوغ. لا فاكتور اللي رجعها له، منين رجع له هو لا مارشانديز، باش جوست بور كومبروندر، انا كنحاول شويه نختصر باش ما نزيدوش نتعطلو. دونك فوتر روتور كاس كونسيني، كاس كونسيني. واحد لا كونيكسيون عيانه، هادشي اللي ما كتمشي. نيت ا فوتر كريدي. دابا كتعرف الضغط كلشي على الكونيكسيون، ما عندك ما دير، صبروا معانا وصافي. دونك 50 درهم. داكوغ. دونك شوف امبالاج repris au prix de consignation، يعني رجعهم له لو prix de consignation. بشحال ما شراهم هو رجعهم ب50 درهم. دونك حنا في هذه الحالة on va juste inverser les écritures comptables. D'accord? Chez le client et chez le fournisseur. Donc chez le client donc la date donc 24/11 fournisseur avec le compte اللي كتبتو لكم قبيله بديك لا كولور ديفيرونت. داكوغ. دونك هي 50 درهم. 34 13 34 13 fournisseur créance pour emballage à rendre. D'accord. Donc هنايا العكس ديالهم chez le fournisseur. Donc date. Donc la date عندنا هنايا 44/25 ياك، مع لو كونت ديال كليون 34/21 avec 50 درهم. رجعهم له دابا لو ميم بري. لابليكاسيون التالية دو سي. واش كتسمعوني مزيان؟ emballage repris au prix. دابا رجع له لا كيس avec le prix inférieur. انا نرجعهم له بالثمن ناقص. ملي كيرجعهم له بالثمن ناقص كيكون فيهم شي بروبليم.
بروبليم ديال ديتيريوراسيون، يعني تهوسول ولا شي حاجه. دونك في هذه الحاله الثمن راه غينقص. دونك لا فاكتور توجور انا كنعطيكم جوست لا فاكتور ايتابلي، ما كندخلوش في الديتاي. دونك بري دو كونسينياسيون، اباتمون دو تي في. دابا هنايا في هاد الحاله حيت هو في الاول ملي صيفطهم له بالثمن ديالو، ولكن ملي غادي يرجعوا بلو بري انفيريور حيت وقع فيهم شي مشكل، تهاست له ولا شي حاجه عند لو كليون، دونك ملي غادي يرجعها له راسي اوتوماتيكمون غادي يكون لو بري انفيريور، يعني هو ينقص له داكشي اللي غادي يخسر معاه. يعني هو الثمن باش شرا، الثمن باش شرا غيضاعف فيهم. دونك 24000 24 درهم ديال التيفيا، تيفيا بلوس المونطون اور تاكس، يعني داك الثمن اللي نقص له. دونك لو نيت ا فوتر كريدي هو توجور ملي كيكون كيرجع له شي اون كيس كيدير له اون فاكتور ابار، كيما اشاك فوا كيرجعوا له كيعطيو اون فاكتور ابار. جوست اونتر بارونتيز، هاد لي زوبيراسيون جينيرالمون كيداو اون غرو، ما كيداوش في بياس بار بياس. هي جوست دابا باش نفهمو نفهمو لو كور وصافي. داكوغ. دونك دابا ندوزو للكونطابيليزاسيون. دونك هنا باش دائما واحد لاستيوس انا نعطيها لكم. دونك تي تي سي باش نخرجو المونطون ديال تي في كناخدو تي تي سي ياك وكنقسموها على 6. داكوغ. غادي تعطينا الا قسمتوها على 6 غادي تعطيك التيفيا اللي هي 4 دراهم، والاور تاكس هي 20 درهم. بغيتي تخرجها بأون نوتر مانيير كتاخد 24 درهم وتقسمها على 1.2 غادي تعطيك المونطون اور تاكس ياك. هو 20 درهم و اور تاكس فوا 0.2 يعطيك 4 درهم. داكوغ. هادي لاستيوس اللي عطيتكم. دائما تي تي سي كنقسمو على 6 كيعطينا المونطون ديال تي في. داكوغ. دائما ملي تبغيو تخدموها. دونك دابا نشوفو الكونطابيليزاسيون. قربنا نساليو، ما بقالناش بزاف. دونك باقي لنا هاد الكا هذا وباقي لنا ان اوتر كا ونديرو الريزومي. دونك لي زيكريتور كونطابيليزاسيون chez le fournisseur. Donc 44, le compte دائما جديد 44-25. داكوغ. نتوما عارفينه كليون ديت بور امبالاج ماتريال اروند بور 50 درهم باش يسولدي هو لو كونت ديالو، ما يبقاش لو كونت فيه 50 درهم، خصو يسولديه عاد لو ديتاي كيكون هنايا. دونك في هاد الحاله ملي كيكون رجع له بحال هكا il va considérer comme des produits accessoires. 71 27 5 بوني sur reprise d'emballage consigné. État TVA facturé. client. طبيعة الحال علاش درنا بحال هكا؟ حيت الفورنيسور ما يمكنلوش يضيع في لومبالاج ديالو. دونك في هاد الحاله
كيحسب عليه هو كيفاكتوري عليه يعني ديك الثمن اللي نقص من لومبالاج. دونك بوني شحال ربح معاه؟ 20 درهم. تي في 4. ورجع الفورنيس لو كليون ديالو رجع له 26 درهم. فهمتوا دابا؟ دونك لو كليون رجع له 26 درهم، هو ربح معاه 20 درهم، و 4 درهم الى فيرسي ليطا. 34 21. داكوغ. دابا نشوفو شي لو كليون. La date. Donc, fournisseur, l'inverse de l'écriture. 4411. Mali sur emballage rendu. C'est une charge. Mali sur emballage rendu. Fournisseur. 34,55. État TVA. Récupérable. 34,13. TVA récupérable. Le compte هذا 34,13. Fournisseur. Créance. Pour l'emballage à rendre. Donc 50 dirhams. Donc la partie اللي مقسومه غادي سيبورتيها لو كليون، يعني ce sont des charges بالنسبه للكليون، بالنسبه لو كليون. في الاول كانوا غير في لو كونت دو بيلون ياك. دونك في الاخر غيولي كونت دو شارج. C'est une charge définitive. 20 dirhams. Donc il a perdu 20 dirhams. 4 dirhams à verser à l'État. Au fournisseur 26 dirhams. D'accord. Donc d'abord on chauffe dernière application. Application. La non-retour. يعني ما رجعلوش صافي بغا يحتفظ بها. La non-retour d'emballage. Consigné. Donc باعلو دابا. Donc la vente définitive. D'accord. Donc في هذه الحالة le fournisseur il va établir la facture. D'accord. Donc caisse restituée, caisse consignée, non restituée. يعني ما رجعلوش. TVA 20%. D'accord. Donc كما وريتكم قبيله TVA 20%, le net à payer. Donc 50 dirhams. L'astuce اللي وريتكم هي كناخذوا لو تي تي سي باش نخرجوا التيفيا كنقسموه على 6. دونك لو نت تيفيا 833 ولو نت à payer 41,67. داكوغ. دابا غنشوفوا الكونطابيليزاسيون.
chez le fournisseur ou chez le client. Donc la date. « 44,25 ». Donc là, le fournisseur, donc c'est une vente définitive. ولكن c'est pas عقلوا شوف ملي كيكون الفورنيسور كيبيع واحد الحاجه c'est un produit accessoire. C'est pas un produit اللي كيدخل في l'exploitation. يعني c'est pas واحد الفونت اللي كاينه في l'exploitation. C'est une vente hors l'exploitation. كنديرها في vente de produits accessoires. Autre vente et produits accessoires 71 27 8. Vente et produits accessoires. هادشي المفروض خصكم تكونوا نورمالمون قريتوه، مي الا ما هذاش نعاودو نعاودوه شي مره وصافي. في كريدي دونك هنايا هاد لو كونط هذا كليون ديت كملوا الكونط 44,55 donc 50 dirhams. باو 61 833 état TVA facturé. D'accord. دابا نشوفو شي لو كليون. شوف الا بقيتو متبعين معايا هاد لي زابليكاسيون اللي خدمنا متسلسلين. بدينا بلا فاكتور الاولانيه الكونسينياسيون يعني 3 كيس، وحده رجعناها افيك لو بري، والثانيه افيك بري انفيريور، والثالثه نون ريستيتوي شي لو كليون. دات دونك عندنا هنايا achat d'emballage récupérable non identifiable. Emballage non identifiable. État TVA ou le compte 3413. Le compte دائما كنكتبو بune couleur différente par rapport باش عارفوا la distinction علاش كنهضروا اليوم. Fournisseur, créance, ainsi de suite. Donc le montant est l'axe dialogue 50 dirhams. Achat d'emballage 41,67 donc classe ça 21 état TVA 34,55 8,33 donc la fin. عندي واحد ريكابيتول باش نعرفوا راسنا شنو درنا اليوم. ولا عندكم دي كيسيون مرحبا. فوالا دونك من بعد ما شفنا لي زومبالاج عندي واحد الريزومي باش نحاولوا نعقلوا شويه على لي زومبالاج يبقاو دائما في الدماغ ياك. اول حاجه عندنا 3 تيب دومبالاج. ملي كنهضروا على لومبالاج بيردو لومبالاج اللي خسرناه بحال لي ساشي ولي كارطون اللي كنديرو فيهم الحليب ولي بوتاي اون بلاستيك يعني بحال قراعيد الماء اللي كنشريو. كنهضروا على لومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل بحال قراعيد الماء لي بوتاي اون فير. وملي كنهضروا على لومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل كنهضروا على لي كونتونير ولي كيس والصنادق. داكوغ دونك في لي زابليكاسيون اللي شفنا توطالور كاينين 3 الحالات. شنو هما؟ كنهضروا على لاشا دومبالاج. اول حاجه لونتربريز ملي كتشري لومبالاج. ثاني حاجه ملي كنديروا لا كونسينياسيون. ملي كنهضر على لو مو كونسينياسيون لا كونسينياسيون كتستعمل في لومبالاج يعني سلفتو صيفط السلعه معها لي كيس. دونك لو كليون ديالي ولا لي كليون ديالي خصهم يرجعوا لي زومبالاج ديالي خاويين. دونك في هذه الحاله
واحد رجع لي اون كاس افيك لو بري، يعني لو بري باش بعتها له. دونك ما كاين اوكان تريتمون، كندير غير لانفيرس، كان انفيرسي ليكريتور، يعني اللي كان في الديبي كيرجع في الكريدي، واللي كان في الكريدي كيرجع الديبي. دوزيام كا رجع لي افيك ان بري افيك دي ديتيريوراسيون، ملي كنهضروا على ديتيريوراسيون افيك دي بروبليم في لاكاس، تهزت له طاحت له شي حاجه ما سي فا با. دونك في هذه الحاله il va devenir, بالنسبة le client, c'est une charge. Il va supporter dès que la charge. Ou le fournisseur, bien sûr, c'est un produit accessoire, c'est un boni. Donc, c'est qui trouve le 71, 27, ou il va supporter la perte. والحالة الثالثة كنقولوا كنهضروا على ما رجعلوش داك لاكيس، يعني نو روتور دومبالاج. دونك نو روتور دومبالاج في هذه الحالة هذه il va devenir c'est une charge définitive وخصنا نصولديو لو كونت. دائما ديروها في بالكم في لي زومبالاج، هذوك لي كونت اللي استعملناهم، لي كونت اللي هما جداد بالنسبة لكم 44 25 و 34 13، دائما هذوك خصهم اون فان دو كونت يكونوا كيساويو زيرو. مع عمرهم ما يبقاو عندنا دي مونطون فيهم. الا كان شي مونطون خصنا نقلبوا شنو هو المشكل، سوا الفوق لي كليون باقي ما رجعوا لنا السلعه، سوا ما ماشي السلعه باردون ما رجعولناش لي زومبالاج، سوا فاين l'affaire مع le client. Ça dépend les cas. Donc j'ai essayé de vous donner le maximum في هذا le chapitre. اللي هو c'est un chapitre important. وميرسي بوكو، ونتمنى تكونوا فهمتوا وخرجتوا بشي حاجه اليوم. والله يرفع علينا البلاء ديال كورونا، وان شاء الله ترجع المياه مجاريها. وانا ميساج واحد اللي نقدروا نوجه لكم، خلينا دائما متحدين مع بعضياتنا باش نقدروا نزيدوا براسنا وبلادنا القدام.